مرحبا بكم في برلين. شوفوا اليوم انا لحقت هذا وين رحت l'hôtel، حطيت حوايجي، خرجت باش نفيلميكم الاجواء الليلية في برلين. ندورو شوية نشوفوا واش كاين، وغدوه نديرو visite تاع la ville، نفيزيتيو كاع البلايص الشابين ونحكوا شوية ونشوفوا est-ce que صح برلين تستاهل زيارة ولا لا. حالة راهي زاهيه، الناس راهي خرجت، راهي تدور، فيها mouvement. حاجة déjà اللي تشوفها الاولى كي تجي لبرلين c'est que les kebabs بزاف. علاش كيباب؟ بداوه في الالماني، ماشي في الترك، ماشي في la Grèce، بداوه هنا في الالماني. وين تروح كل virage تلقى les kebabs. حاجة تانية تحسها، حسيتها هنايا في برلين، c'est que مدينة شغل كبيرة واسعة. كاين بزاف مدن اوروبية كي تزورهم تحس طرقان ضيقين، تحس شوية بالضيق، alors que هنا كلش واسع، الطرقان واسعين، كلش تحس بلي واسع. عندكم هنا ال city center، يجوا لهنايا يستخلواو الناس يمشوا. voilà كاين هنايا des restos، des cafés. المهم حالة راهي زاهيه. كاينه حاجة واحدة اخرى روماركيتها ملي دخلت لالمان، هامبورغ هنايا لا برلين، روماركيت بلي les Allemands ماشي شابين كاع، شغل يبانونا بلي شابين. هتلر دار سلالة نسى الملح وال poivre. Je sais pas كيش نفهمكم، y a pas dans هذيك شي ambiance دايرين، je sais pas كيفاش نفهمكم، fade ما كاش. المهم شي شابين وخلاص. على كل حال دوكا واش تقولوا لي انت شباب سعيد كاك تهضر شباب بيه qu'est-ce qu'il y a que ça. Contrairement لهامبورغ، برلين كي تمشي فيها في الليل تحس بشوية، تحس بالامان، يعني ماشي شوية، تحس بالامان. هامبورغ كي تمشي في الليل تحس ب l'insécurité، تحس بلي الحالة راهي bizarre. Alors que برلين الناس خارجه ب les bébés بالدراري، خارجه في الليل عادي، تحس بلي ماش حيصرى لك حاجة، ما تحس parce que علاش la sécurité ماشي لازم تشوف des policiers، تشوف la police ولا la sécurité، la sécurité c'est l'atmosphère، تحس بلي حاجة راك bien. Alors في هامبورغ حسيت بلي حاله راه ماش تفرح. شوفوا الغاشي هذا اللي راه مورايا، شوف تحس روحك في الفيلم هذاك تاع Walking Dead، قرب العقل، تحس روحك في الفيلم هذاك The Walking Dead يكون يتبعوك هكا. J'ai rien fait. شوف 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 الغاشي، شوف ما على بالكمش بحال يا جيت زهر لهاد البلاصة، قرب بالي نمشي زهر. المهم باك واش كاين دوكا في برلين la période هذه، حبيبنا داخل فيا زادم. شوفوا شوفوا الغاشي، شوف Walking Dead direct. Porque escucho mucha gente que les gusta. يرحم بابك هذ الناس كامل وين رايحين يمشوا، فهمونا يو. شو شو Where are you going? Can anybody explain to me what's going on? What the hell is going on? يعني الغاشي هذا qu'est-ce qui se passe؟ راهم يمدوا دراهم. Expliquez-nous. اني نشوف الناس رايحة هكا والناس رايحة هكا، ما على باليش est-ce que نتبع لهم رايحين هاك ولا لهم رايحين هاك. دوك انا نروح نتبع لهم هم رايحين هاك، نشوف واش كاين هاك ومن بعد نولي هكا نشوف واش كاين هاك. المهم pour l'instant راني نشوف عباد بزاف، why I don't know. شوفوا شوف هاني نمشي معاهم mais je sais pas pourquoi، je sais pas. Can anybody explain to me what's going on? راني نمشي مع جيش وين؟ Hi. Can you explain to me what's going on? Where are we going? What's happening? To the Brandenburger Tor. Yeah. And there is a light, and it's very beautiful. Oh, So go that's to why all these people are walking Yes. this way. Oh, thank you guys. ما فهمت والو. هو ما فهمنيش، انا ما فهمته. Les Allemands هذو je sais pas. It's booming يا ودي. باك وش تستناها من اللي هكا تكون ناشطة هكا. ما شاء الله. Tout va bien. Tout va bien. Mais مازال ما فهمتش وين راني رايح. C'est ça le problème. I don't know if I could ever go without sugar high. What a sugar high. What a sugar high. Sugar high. Sugar high. I think I just figured out where we're going, guys. أنا فهمت وين رانا رايحين العزاز. أنا رايحين لهيكا. أنا رايحين لهيكا. Ja. I just find out why all these people are gathered here. It's for the festival. عندكم. عم يسربوا في الملفاي. وهاد les baffes، هاد les baffes يديروا لك تشوق زعما. دبانه. Life is not fair. Never was, never will be. And if you wish you were here and you're not, and if you understand this message, it means you have all the capacities to come. Trust me, guys, I'm going to do my best to help you. Just very nice. Very, very nice. Awesome. نديرو pause panini من بعد ندخلو l'hôtel. Ça y est, demain ان شاء الله، غدوه ان شاء الله نفيزيتيو la ville. صباح الخير عليكم من برلين. شوفوا خوتي، انا ما نضتش بكري، راهي 12 هكا. انا شغل كي العجايز خوتي، كي les vieux، لازم نشرب قهوة بالعقل لازم. المهم نبداوها بجدار برلين، معروف جدار برلين. على بالي بلي كاين بزاف عباد ما على بالوش جدار برلين هذه c'est quoi. المهم جدار برلين سهلة ماهله، كاين قسم المانيا على اثنين، المانيا الغربية، المانيا الشرقية. هكا المانيا الشرقية كانت شدتها الاتحاد السوفيتي، والمانيا الغربية كانت تبع فرنسا، المانيا ما على باليش واش من بلاد ثانيت. المهم الناس باش كانت تعبر من هنايا الاقتلال، الموت، les barrières، خلوطه هكا. المهم دوكا ولات site touristique، الناس تجي تشوف تفكر يامات الماضي، راك فاهم؟ فهمت ولا ما فهمتش؟ كاع كانت هنا les barrières من الناس السلك خلوطه، بعد باش تلحق الجدار برلين اللي كسروه دوكا، كاين بقات غير بعض البلايص اللي مازالوا الجدار هذا كمتحف lieu touristique، الناس تجي تشوف. هاوتي المانيا دارت بزاف dégâts، الحرب العالمية، جدار برلين، خلوطه. داير تحس في مع les Allemands. صباح ما شربت قهوة مع واحد طبيب كان معايا في l'hôtel تما، تلاقينا في la réception. شغل مازال تحس le sentiment de culpabilité تاعهم، يعني تحس مازالهم عندهم شوية ذنب على واش صرا، خاطر ما راهيش حكاية قديمة تاع 1000 سنة، بعض quelques dizaines d'années برك. Donc مازال هذاك الجرح هذاك هتلر يا هتلر يا هتلر. هذاك كان جدار مازال خلاو شوية متحف، تشوفوش معناتها bibliothèque، تفهموا علاش les Allemands هربوا. دوك تفهموا علاش les Allemands هربوا. نقول لكم علاش دخلت. قالت لي ندير exception ليك parce que لقيت مراة بالحجاب، هضرت معاها بالعربية، تخدم في la réception. قالت لي ندير لك exception ليك برك تدخل، خلي برك sac à dos تاعك. قال لي sinon ما عندكش ال droit، لازم les étudiants كارطه ولا ما على باليش. المهم نوريكم bibliothèque. شوفوا برك la bibliothèque كيفاش دايرة. Unfortunately ما نقدرش ندخل l'autre côté، ما لقيتش باب. المهم باش تفهموا برك بلي bibliothèque ونص. Bon دوكا رانا لحقنا واحد ال quartier يسموه quartier تاع العرب. يا comme par hasard، comme par hasard les urgences تخلطت الحالة. المهم قلت لكم هذا ال quartier اللي رانا فيه اسمه ال quartier des Arabes، كلش بالعربيه، غير restos كلش كلش كلش. La police الحالة تخلطه تخلطه تخلطه، comme par hasard، comme par hasard. هاوليك هذا حلويات نور الدين. واش راك دير يا حبيبنا نور الدين؟ واش راك طيب؟ هاد الحومه هذه استسلموا لها les Allemands، استسلموا، راك فاهم؟ هنا تاعنا، راك فاهم؟ Malgré que مانيش عربي mais معليش راني معاكم si jamais. شوف حاجة روماركيتها تاني، تا chaque fois نروح لبلاصه وين زعما بلاد ولا capitale ولا فيها، parce que كاع les capitales عندهم حي تاع العرب، يعني مستعمرينهم. المهم كل ما نروح ما نلقاش restaurant algérien، تلقى les restaurants marocains، تلقى restaurant algérien، même تلقى algérien تلقى يطيب marocain. شغل des fois توحش تقول تاكل لوبيا، تاكل الرشته، تاكل هاد المأكولات تاعنا، يعني حاجة سخونه، حاجة ما كاش، تلقى غير كباب فلافل. Ça me dit rien هادو. تما idée تاع واحد زعما لو كان واحد ينفيستي يدير في البلايص هذو restaurant algérien، ما تقوليش les Algériens لهنايا، même ماشي algériens يروحوا يسيو، يروحوا ياكلوا هاد الماكله، يخدم، يديروا tous la même chose، كيباب فلافل. Marché، on dirait marché راك في Alger. ها شوف انا في برلين، انا في برلين، ها كلش بالعربيه، كل شيء بالعربيه. ها هذا يبيع الدجاج، او يبيع الدجاج مشوي. هذا واش يبيع؟ Les crêpes. باش ما تقولش راني نزيد عليها، والله غير تقول راك في حي في بلد عربي، tellement غير حنا وراه شعر صفر، وراه il est où. ريحة الشوا خاوتي، ريحة الشوا راهي تريح واقيلا فيها. الشاورما تاعهم يديروها عظيمة، معناتها يكونسوميو، معناتها تاكل الناس هنايا، باه يديروا هكذا كبار، ça veut dire بلاصة تاع واحد يخدم. هو الخدمة في برلين كذب عليكم، دراهم هنا ما كاش اللي يكذب عليك، دراهم هنا. واشنو كان حاجة المانيا باش تنجح لازم تهدر اللغة، ما تهدرش اللغة ما تنجحش، صعيبة صعيبة بزاف كان ما تهدرش اللغة. Donc هادو تلقاهم كاع العرب هادو راك تشوفهم هنايا كاع يهضروا allemand، يا لو كان كما يقولوا B1، sinon ما تقدرش. الاسعار شوف. ما فهمت والو في الاسعار هذو. ما يكلخ لكم حتى واحد. عرب يساوي consommation، اكل. وين كاين العرب تلقى الناس تشري تاكل. حنا معروفين on est des consommateurs، حنا نستهلكوا الماكله. donc تحب تخدم vraiment شغل دير دراهم، خدم مع العرب parce que ياكلوا. هاك تروماركيو هنايا كاع الناس تشري تاكل، les restaurants كاع يخدموا. alors que تروح في بلاصة تاع les Allemands، les Européens en général، تلقاهم اللي يخدموا شراب، عافينا الله، تلقاه يخدموا في شراب، mais في الماكلة normal، c'est pas vraiment des consommateurs تاع ماكله بزاف. mais حنا الماكلة نكونسوميو. شوف هذا، شوف ما شاء الله، من با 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 السوريين هذو دايرين حاله خوتي، دايرين حاله. ها شوفوا تشم هنايا ريحة البلاد، que les épices تاعنا، ها les épices كلشي. عندي نص ساعة وانا نمشي هنايا مازال ما تلاقيش مع شعر اصفر. الشعر الاصفر يبقى. ما فهمتش انا، لو كان درت كبش complet تما يتشوى وخلاص. شوف شحال دير تحفيفه هنايا، 15 اورو، 10 اورو، 25 اورو. bon بلا المهم ما فهمتش، mais تتراوح بين 10 حتى ل 25. تشم راك روحك في المغرب، من بعد تعاود تشم ريحه تاع راك في الجزائر، من بعد تعاود تشم ريحه راك في سوريا. واحد الروائح خاوتي شغل ما عرفتش كيفاش نفهمكم، روائح تاع بلاد، تاع البلاد، البلاد. هذا spécialité poisson خاوتي. شوف شوف يشوي لك هنايا. با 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 با. هم لك الاسعار، ها 15 20 17 20، ها langouste 25. ها شوف ماشي غالي والله ما غالي، وانما كان لا تسقسي اذا حلال ولا ماشي حلال. ها راح تاكل direct parce que كلش حلال، ما كاش ما à part les magasins turcs، عرب، كردستان، ما غير هادو تما غير روح تاكل وما تحبش تفهم. وكاين كل انواع المأكولات كما قلت لكم، خاص بر المأكولة الجزائرية. وين نروح بلجي، وين نروح ما نلقاهاش. je sais pas est-ce que ماشي rentable، mais كلش rentable. طبسي لوبيا يرحم بابك يتباع 8 اورو في Barbès، 8 اورو 10 اورو، الناس طايحة عليها. شحال تقام لك لوبيا يرحم بابك؟ تلحق تقام لك 1 euro. donc ما تقولوليش je sais pas، والله ما على بالي est-ce que باري كاين mais quelques-uns شا زعما. وهذاك الشوا، هذاك اللوبيا، العدس، frites omelette، ما تلقاهش. واذا كاين تلقاه مخبي، ماشي دايرين له publicité في Google Maps. انا لازم كي نكتب Google Maps restaurant algérien يخرج لي directement voilà frites omelette تاك تاك. انا ما يخرجلكش. اكتب restaurant algérien برلين، شوف واش يخرج لك، غير الفلافل وكيباب شوفوا الاسعار، شوفوا الاسعار في المانيا. 1.125 avocat، تفاح 2 اورو، برتقال 1 اورو، 1 اورو 99، العنب 3 اورو، الرمان 2 اورو 75، كرموس 2 اورو 50 boîte. دخلت عند هذا يبيع poulet rôti، un demi poulet frites غازوز منا ب 10 اورو. شوف كيفاش يخدم. هاليك واش جبت خاوتي؟ نص poulet و frites. ها واش جبت خاوتي، نص poulet frites ونروحوا للدار. هنا تخلص الرحلة تاعنا في برلين. دوكا انا رايح la Pologne، عندي قريب 5 سوايع طريق، ان شاء الله فيها خير.